صباح الخير. صباح النور، يا هلا. عنا هون صيت بالبلد انه النسوان ما بتعرف تسوق، فانا بحاول غير هالفكرة واقول لا، المرأة فيها تسوق وفيها تكون ممكن احسن كمان من الشب. انا خلص، انا هذا الشيء اخترته وهذا مستقبلي، وطبعا انا اكيد عم بطلع على شيء ابعد من هيك.